السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا عارف بالله طولت عليكم شويه، ما حطيت لكم فيديوهات. جبت لكم واحد الفيديو جديد الخوت اللي غادي يعجبكم بزاف الخوت. هذا الفيديو هذا اللي غادي نتفرجوا فيه كاملين واللي غادي نشوفوه مع بعض. واحد الام مغربية فنانه، انا غادي نعتبرها احسن فنانة في المغرب هي هذه الفنانة هذه. وهذه الام هذه ماشي فنانة كتغني، لا، هذه واحد الام فنانة في الرسم اللي رسمت واحد اللوحة وجابتها لهم، قدمتها لهم باش تبيعها لهم. اللي غادي نشوفوا الفيديو ديالها اللي عطيوها الثمن، حيت هو البرنامج سميتو اخر ثمن، وكيقدروا هذيك الحاجة اللي كتجيب لهم وكيعطيوك اخر ثمن ديالها. انت قبلت تبيع لهم، ما قبلتش الله يعاوننا. Bon، هاد الام هذه جابت واحد اللوحة اللي هي ديال الفن، رسمتها كتهضر على الجيل اللي حنا فيه حاليا، ولكن هذه اللوحة هذه عندها تقريبا ازيد من 20 سنة باش رسمت هذه اللوحة هذه. على الكلام ديالها قلت لك اول لوحة رسمتها هي هذه، وطحت لي في بالي فقط ورسمتها، ولي مني جبتها دابا نشوف شحال تعطيوني فيها وشحال تعطوني في القدر ديالها. اللوحة هذه كتبين باللي في الوقت اللي رحنا فيه حاليا، قلت لك لوحة فيها رسمت فيها ناس كتجري على الخبز، ناس كتجري، وهذيك اللوحة هذيك فيها خبز وفيها ناس كتجري عليها. زعما قالت لك الا ما خدمتش ما تاكلش. هي الوقت اللي فيه حاليا حنايا. Bon، ما نطولش عليكم الخوت، ندوز نشوفوا الفيديو ديالها مع بعض ونشوفوا الثمن اللي غادي يعطيوها والثمن الاخر اللي غادي دير ديك اللوحة هذيك. نشوفوا الفيديو مع بعض. كجميجي. منين؟ شرفينا لالا. منين جيتي؟ مرحبا. من كازا. كازا. اهلا وسهلا. والاصل منين؟ انا الاصل ديالي رحاليه. سيدي رحال. سيدي رحال بودال. سيدي رحال. اللي في حوز مراكش. شنو هي الحكاية ديال هذه اللوحة هذه؟ هاد اللوحة خدمتها بيدياتي. الله يعطيهم الصحة يديدي. بارك الله يعطيك الله. الصحه. درتها على حسب الخبز، كلشي الناس كيجريو على الخبز. عاودي لنا كيفاش الالهام ديالها. درتها على حسب الخبز، كلشي الناس خصهم يخدموا. شفتوا هي هذه الام هذه جابت هذه اللوحة هذه، واللي من هذه غير البداية، ومازال كيتسالوا عنها في مين جيتي، كيفاش طاح لك الفكرة باش رسمتي هذه اللوحة. عاد غادي يبداو يعطيوها الثمن الاخر ديال ديك اللوحة هذيك. هما كيبداو كيبقاو يتزايدوا، من بعدها كيعطيو الثمن الاخر. زعما هاد الام هذه شفتوا كيفاش قالت لك اللوحة الناس كتجري على الخبز، لوحة معتبره. وهادو كلهم ناس كبار. هادوك ناس وهادوك جبال. هادو جبال ديال اين منطقة هادو؟ منطقة صافي، داكشي اللي جاني فرات انا ما قاري ما داكشي اللي والو. جاك. اييه. هذيك طبيعة. هذا الواد هذا. طبيعة، طبيعة. هذاك الخبز في الطبق. هذا الخبز في خبز الطبق. في وهادو الطبق. هذا الزرق. هذاك مقوسة دايرة تماك. أييه. حدود بين هذاك الخبز هذوك والطبق. جبوله، كاين جبوله. هذا الجبل، هادو الناس تيجريو على طرف الخبز. هذا الطبق اللي خدم فيه الخبز. اللي خدم يصور الخبز، اللي ما خدم ما يصورش الخبز. اللي خدم يصور واللي ما خدمش ما يصورش. المعنى ديالها زوينه. كاينه message derrière le tableau magnifique. شنو رسالة أخرى رائعه. عاوتاني؟ Donc رسالة. عندك الناس كيجريو، عندك الجبال، الناس عندك الطبايع الناس فيهم الخبز. كيجريو في الجبال وفي الوطا وفي الطبيعة على الخبز. وكي جاتك الفكرة زعما تبدا ترسم؟ انا بنتي ما قارياش، هواية من الله، الله شاهد عليا. تبارك الله. هي هذه زعما لوحة معتبرة من هذه المرأة. شوف تقريبا شحال من سنة ودارت هذه اللوحة هذه، تقريبا عندها أزيد من 20 عام، واللوحة كتعبر اللي حنا في هذا الوقت اللي فيه حاليا. كما شفتوا هذه الأم هذه قلت لك هذه اللوحة هذه كتعبر عن الجيل اللي حنا فيه حاليا، اللي هي ناس كتجري على الخبز. لوحة ديال الخبز، في هذيك اللوحة هذيك فيها الخبز والناس كتجري على الخبز، اللي هي اللي حنا في الوقت حاليا اللي فيه الا ما خدمتش ما تاكلش. ما شاء الله على هذه الام هذه. نزيد نكملوا الفيديو ديالها. تبارك الله عليك. والاستاذ ديالي دخلت عنده الاستاذ بن جلول، يوسف بن جلول. هو الاستاذ ديالي. في الرسم. في الرسم هو شي 60 عام ديك الساعة اللي دخلت عنده انايا، شي 10 سنين هادي. وصلتي لواحد اخرين. هي الحاجة اللي جاتك في ضميرك ديريها. وفوقاش بديتي ترسم؟ شي 21 عام، 22 عام بحال هكاك تشرفت. وهاد اللوحة فوقاش رسمتيها؟ اين عام رسمتي اللوحة؟ وأنا 2003؟ ما نعرفش نقول لك التاريخ انايا باش نعقل اش من عام. عقلت واش رسمه لوحة عقلت اخرين؟ على راجلي مات 24 عام هادي، من وراه بعامين بديت كنرسم. يعني عندها 22 عام. وعندك لوحة اخرين ولا غير هذه؟ عندي 100 لوحة. 100 لوحة. 100 لوحة خدمة. 100 لوحة. كبير والصغير وسطاني. وما عمرك حاولتي تعرضيهم في شي معرض ولا شي حاجة؟ كنت مع يوسف بن جلول وعاد كيخرج برا بزاف. ما بقيتش درت المعرض ديالي راسي، ما درتوش باقي، ما درتش المعرض ولا في ديالي. المغرب ما عمرك حاولتي تعرضي هاد؟ عرضت انا وياه في الا لاحظتوا معايا الخوت، هاد الام هادي غير في الكلام ديالها طيب، في الكلام اللي كتكلم فيه ولا غير طيب الكلام ديالها، زعما ما شاء الله، غير تكلم وليداتي. انتم كما كتشوفوا زعما الكلام ديالها زعما ما شاء الله، مراة زعما خلوقه، مراة طيبة ما شاء الله عليها، غير في الكلام ديالها تعرفها. بسم الله عليكم الذي لا يضر مع اسمه شيء في الله الارض ولا في يحفظك، السماء الله يحفظك. وهو السميع العليم. يحفظكم ويحفظ وليداتنا وامه محمد. آمين يا والله رب يطول العالمين. في العمر ويبارك في العمر ان شاء الله. يخليك وليدي ويطول عمرك انت. عاد ملي غيدار له الكادر غيولي يبان زوين. حيت درت لهم الكادر، قال لك اللي بغى يشري شي لوحة خصو يدير لها الكادر على كادر ذوق. على ديالو. حسب على الذوق ديالو، صح. وبعد المرات حتى باش transporter لي شرا شي واحد صدقهم خصها هالسينة تحل ودايرين. وكترولا باش كتمشي، ما يمكنلاش هادشي تمشي اللي كاين. بالكادر ديالها. ايوا بغينا نشوفوا. والالوان باش كتصبغي؟ ديال أنا ديال كنسكن الماء، ديال الزيت، ديال بيع. عرفتي الا غنقول لك غتكذبني. ها. قسما بالله كنخلط صباغه، هاد اللون مع هذا يخرج لي شي لون كنخدم به، تيبقى هذا نعاود نخلط لون قط. وكتخلطي اللوان ديال الماء، ديال الزيت؟ ديال الماء، لا، ديال الزيت بوحدهم. ديال الماء. هادو ديال الماء. هادشي مخدوم هادو بالالوان ديال بالماء. الماء. هادو ديال الماء. وعندك حتى ديال الزيت؟ ديال الزيت. دابا غادي يبداو يعطيوها في الثمن لك الطابلو هذاك، كيبقاو يزيدوا بشوية بشوية حتى كيوصلوها لاخر ثمن، وغادي نشوفوا اخر ثمن اللي غيسوى ديك اللوحة الرائعة الجميلة ديال ديك المراة هذيك. نشوفوا الثمن اللي غادي يوصل ليه الاخر. 2900. 3000، 3000. لا، هادي 3000. 3100 عندي. 3200. 3300. 3400. 3500. 3600. 3700. 3800. 4000 درهم، اش بالك لالا؟ 80000 ريال، باش نقولها لك بالريال. 80000 ريال. لا. اللوحة اول ما بدات ب 2000 درهم، بقاو زيد شوية زيد شويه، واصله ل 4000 درهم، وصلت حتى ل 4000 درهم، بحال زعما بغاو غير تبيعي لها غير بداك الثمن هذاك. ونبدا نبيع باش ندير شي محل فين نحط داك الشيء ونبدا نخدم ونعلم الناس. ان شاء الله. 1500. اش قلتي يا لالا؟ لالا عزيزه عطاتك 4500 وتقدر تعرض لك لوحة حتى في الكالغي. حتى وصلوها ل 90000، 4500 درهم. هنيئا لها، 4500 درهم اللي وصل القدرة ديال داك اللوحة هذيك الفنيه، اخر ثمن ديالها 4500 درهم. اللوحة النهائية هي 4500 درهم. صراحة تستاهل. علاش تستاهل؟ اللوحة زعما معتبره وتستاهل حيت الكلام ديالها طيب، غير في الكلام ديالها تستاهل تدي ديك اللوحة هذيك بكثر من 4500 درهم. الكلام ديالها طيب زعما ما شاء الله. ونتمنى من هاد الناس هادو، هاد اللجنة ديال اخر ثمن، يتعاونوا معها ويساندوها على اللوحات الفنية اللي دارت، ويتعاونوا معها ويوفوا بالوعد ديالهم. قالت لك انا غادي ندير، باغي تحل محل وكذا باش تبقى تعلم دراري زعما الفن وكذا، معتبره والله يسهل الامور. وانا عجبني هذا الفيديو ديالها، بغيت ن partager معكم الخوت، وانا احسن فيديو بالنسبة لي في هذا البرنامج هذا هو هذا الفيديو ديال الام هذه، عجبني بزاف وبغيت ن partager معكم. وما تنساوناش انتم الخوت بالتعليق ديالكم على هذا الفيديو هذا، واش عجبكم هذا الفيديو هذا الام هذه؟ وانا عجبني الفيديو ديالها ما شاء الله. وموعدنا في فيديو ان شاء الله واحد اخر، والسلام عليكم.